Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Bonjour les amis, comment ça va? Tout va bien? j'espère. ازيكم يا أصدقائي؟ أخباركم إيه؟ كله ماشي كويس؟ أتمنى ذلك. Alors, aujourd'hui nous avons la leçon 7. النهاردة عندنا الدرس رقم 7. Moi, je devais faire une autre leçon, mais je ne peux pas continuer sans faire des exercices. أنا كان المفروض أبتدي درس جديد، لكن ما أقدرش إني أنا أخش على درس جديد قبل ما أعمل لكم تمارين. بصوا، أي حاجة في أي حاجة بنذاكرها زي الفرنسي، زي المات، السيونس، الفرنساوي، الحساب، العلوم، أي حاجة ما ينفعش إن أنا أعرف إني فهمت الدرس أو لأ من غير ما أعمل تدريبات. لما أعمل تدريبات هعرف أنا فهمت ولا لأ. يعني أنا لو أقول لكم دلوقتي تعالوا خلاص وأخلص لكم بس كده دروس، أقول لكم روحوا اتكلموا فرنسي، ولا هتعرفوا تعملوا حاجة ولا هتعرفوا تتكلموا كلمة. زي بالظبط إيه لما أجي أقول واحد يجي يقول إيه ممكن تعلميني السباحة؟ طب وماله؟ طبعا اقعد على البلاج جنبي على الرملة، يلا ايدك اليمين قدام هات على الورا، ايدك الشمال قدام هات على الورا، اسحب المية، اقعد بربط، يلا خلاص انت اتعلمت. ما ينفعش. فطبعا انا عارفة ان في ناس بتتضايق من الاكزرسيس، بس انتوا متضايقين من الاكزرسيس ليه؟ الاكزرسيس هيكون عندنا هنا على الدرس اللي خدناه المرة اللي فاتت، وهتعملوه وحدكم، مفيش حد جنبيكوا يقولك ياي ايه ده معرفتش ترد، او يقولك برافو، مفيش الكلام ده. انت وحدك مع التدريب، والحل بتاعه في اخر الفيديو، في اخر سلايد، في اخر 3 سلايد في الفيديو في الردود. فانا هعملهم لك، وبتمنى من كل واحد فيكم لو سمحتوا بعد ما اخلص انا هشرح لكم طبعا التدريبات. بعد ما اخلص شرح وهوقف الفيديو، ان كل واحد يجيب، ما يبصش على الحلول، يجيب ورقة وقلم ويحاول يحل مع نفسه، هو يدي درجة لنفسه. يعني انت اكيد مش هتضحك على نفسك. لو انت ما عملتش كويس ارجع عيدهم تاني لغاية ما تشوف مستواك ان انت خلاص فهمت التدريبات دي. ده مهم جدا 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 عشان تقدمك. اوكي، قبل ما اخش في الدرس انا كنت عايزة اشكر الناس كلها اللي ثقت فيا، وعدد المشاهدين زاد بنسبة حلوة جدا. ميرسي جدا جدا لكل اللي كان عندهم ثقة فيا، ميرسي، شكرا. دلوقتي احنا هنبتدي الدرس، وانا حطلكم على الصفحة اللي هي بتاعت السلامات، حطلكم تحت لينك بتاع التشانل بتاعتي، لينك بتاع القناة بتاعتي اللي هي عليها الدروس، على اساس انه لو في حد فاته درس او عايز يراجع درس ما راجعوش كويس او كده، فمش هيعرف يدور عليه في اليوتيوب فين بالظبط، فهيدوس على اللينك ده بتاع القناة بتاعتي، وهيروح هناك يبقى عنده كل الفيديوهات من اول المقدمة 1 2 لغاية ما وصلنا، وهنستمر، هيبقى كل الدروس على نفس القناة دي، عشان لو حد دخل جديد علينا او حد حب يراجع حاجة قديمة قبل كده. برضو قبل ما اخش على الدروس حابة اقول لكم ان انا هبقى بستخدم دلوقتي دايما في الحصص بتاعتنا، هبقى بستخدم مصطلحات انا استخدمتها قبل كده، فمش هشرحها كل مرة. فلو حد لقى صعوبة ممكن يرجع للدروس القديمة. يعني مثلا مش كل مرة هرجع أقول ماسكولين يعني مذكر، فيمينين يعني مؤنث، مش هرجع كل مرة أقول كونسان وفويل. خلاص الحاجات اللي خدناها عشان ما نضيعش وقت
مش هنرجع نقولهم، هستخدموا المصطلحات على طول. تمام؟ اوكي. اول سلايد عندنا النهاردة زي كل حصة هي برضو السلامات. فاول حاجة عندنا النهاردة بنقول bonsoir à tous. Que faites-vous ce soir? bonsoir يعني مساء الخير. à tous يعني لكل الناس، مش هقدر اسلم على نفر جميعا. que faites-vous ce soir؟ يعني بتعملوا ايه الليلة دي؟ انا اقصد بيها يعني هتروحوا السينما، هتقعدوا تذاكروا في البيت، هتروحوا النادي، ايه يعني الخطة بتاعتكم بتاعت النهاردة بالليل ce soir. احنا ان شاء الله من يعني قدام شوية الحصة الجاية او اللي وراها هيكون عندنا زي مناقشة conversation، واحد بيسأل والتاني بيرد عليه، هندخل فيها السلامات ونشوف السلامات بنرد عليها ازاي والكلام ده كله. ما تستعجلوش، كله بوقته. دلوقتي بقى هنبتدي عشان ما نضيعش وقت ايه الاكسرسيس اللي هو في السلايد الاولاني. احنا خدنا في الدرس اللي قبل ده ليسون 6 اخدنا 3 حاجات. اخدنا لي زارتيكل كان ديفيني وانديفيني، واخدنا لا فراز، واخدنا لي نون. فدلوقتي هنعمل تدريبات على كل حاجة من الحاجات دي. فأول سلايد عندنا خلوا بالكم أنا هشرح لكم الجمل لكن مش هقول لكم الحل، عشان زي ما اتفقنا انتوا هتحلوا والردود عندكم في آخر سلايد في الفيديو، بس بليز حلوا الأول وبعدين بصوا على الحل. انتوا كبار كفاية، مش هنقول لكم بقى عيب ومش عيب وكده. يلا، فأول حاجة عندنا هنا أنا كاتبالكم هنعمل اكزرسيس عن لي زارتيكل، وطبعا احنا عندنا ارتيكل ديفيني وانديفيني، بحيبقى عندنا 2 اكزرسيس. طيب بصوا مكتوب ايه بالأحمر صغير بعد اكزرسيس. il faut faire très attention aux consignes. يعني ايه؟ شايفين انتوا اللي مكتوب بالتخين عندنا رقم 1 وجنبيه كلام مكتوب بالبولد بالتخين، ده هو مش سؤال لانه مش دايما بيبقى سؤال، ده المطلوب ترد على ايه. يعني ممكن يقولك ضيف حاجة، الغي حاجة، بيسألك سؤال، ده احنا بنسميه consigne، بالفرنساوي اسمه le consigne. يعني ايه المطلوب نرد عليه، مش لازم دايما يكون سؤال، بس احنا بالعربي بنقول لك رد على سؤال. فعندنا هنا اول كونسيني ولازم نقرا 2 3 عشان نبقى متأكدين احنا فهمنا، ما نجاوبش على حاجة تانية واحنا عارفين الإجابة الأصلية الصح. طيب remplace يعني بدل، يعني حط مكان. les points مكان النقط هنحط ايه؟ par l'article défini convenable، يعني مكان النقط هنعوضها بالارتيكل ديفيني المظبوط، convenable اللي يصلح. طب يعني ايه اللي يصلح؟ يصلح يعني ايه؟ هخلي بالي اذا كان ماسكولين سنجولير ولا فيمينين سنجولير ولا بيبتدي بفويال ولا بلوريال عشان اقدر استعمل الارتيكل الصح. اوكي؟ طيب فعندنا هنا اول جملة نقط. professeur de maths est très gentil، يعني مدرس بتاع الحساب راجل جنتل قوي كويس وطيب يعني. ب تاني سؤال. j'aime toute نقط matière، يعني أنا بحب كل المواد sauf نقط science، بما عدا العلوم. C maman travaille à cuisine، ماما بتشتغل في المطبخ. D école est près de نقط maison، يعني مدرسة قريبة من
نقط البيت. E vélo de mon frère s'est cassé. فيلو يعني عجلة. العجلة بتاعت أخويا اتكسرت. سي كاسي. F. Madame a distribué نقط cahier aux enfants. يعني مدام دي بتبقى مثلا المدرسة وزعت الكراريس للأطفال. J'ai oiseau que j'ai acheté s'est envolé. العصفور اللي أنا اشتريته طار. j'ai acheté اشتريته. envolé يعني طار. s'est envolé ده بالماضي. الإكزرسيس اللي بعديه خلوا بالكم على الكونسيgne اللي هو مكتوب بالبولد. les articles exercice 2 عندنا remplace les points par l'article indéfini convenable. يعني هتكتب مكان النقط، هتعوض النقط بالارتيكل indéfini convenable المناسب. A. J'ai emploi du temps très chargé. يعني عندي جدول أعمال زحمة قوي مسحوم. emploi du temps دي ممكن نستخدمها في المدرسة عشان جدول الحصص. ممكن نستخدمها لو حد مدرس مش جدول الحصص في المدرسة، اللي عنده جدول بيدي دروس خصوصية مثلا. أو ممكن أستعمل كمان حتى أنا لحياتي الشخصية. ممكن أكون عندي النهاردة يوم الاثنين بعمل كذا، التلات بعمل كذا، جدول أعمال. ممكن أكون بجهز جدول أعمال بتاع المدير بتاعي، فده معناه جدول الأعمال. B. Je dîne ce soir avec amis. يعني أنا بتعشى الليلة دي مع ناس أصحابي. C. Tu habites dans نقط grande ville. يعني انت او انتي. tu مش بتبان اذا كان ولد ولا بنت في الوقت الحالي، في الفيرب هو نورمال كده. فانت ساكن في مدينة كبيرة. دي cours idéal يعني الحصة الايديال اللي هي انسب حصة. ايه هي نقط cours sans problème هي حصة بدون مشاكل. بدون مشاكل من المدرس والتلاميذ، بدون مشاكل بين التلاميذ بينهم هكذا. Dans mon cartable il y a في الشنطة بتاعتي. شنطة كارتابل دي اتفقنا شنطة المدرسة. il y a يعني يوجد. بونبون بونبوني نقط تروس. تروس اللي هي المقلمة اللي هي بتبقى فيها سوستة كده. الطلبة حتى الكبار بيبقى عندهم تروس بيحطوا أقلام فيها اللي هم عايزينه، يعني كاركتر حاجات كده. نقط كاييه كراريس. ايه نقط ليفر وكتاب. اف نقط نوت دو ميوزيك. نوت دو ميوزيك على فكرة كلمة نوت دي ممكن تبقى حاجات كتير. أول حاجة ممكن تبقى لا نوت دو ليكزامان، يعني أنا عملت امتحان وجبت درجة الامتحان اسمها نوت. في كمان عندي لا نوت. في عندنا بلوك نوت يعني اللي هو في أجندة كده بتتفتح لفوق بيتحط فيها كومنتس، فهي نوت يعني لو انت عملت أي كومنتس. هنا بقى نوت دو ميوزيك هنا يقصدوا بيها النوتة اللي هي بتبقى 5 خطوط كده واللي فيها فا والدو واللا والحاجات دي، يعني اللي فيها النزورات بتاعت النوتة الموسيقية.
فاكرين انا حته كده بره الدرس بس حته ظريفه. كان في فيلم بتاع عبد الحليم حافظ وصباح، فهي بتقول له النوتة مش عارفة ايه جاتك موتة. كان الحتة دي، المهم هي دي النوتة بقى بتاعت الموسيقى اللي كانوا عايزين يسرقوها عشان عبد الحليم ما يغنيش. اوكي طيب، يبقى note de musique est très importante pour l'orchestre. يعني النوتة الموسيقية مهمة جدا لمين؟ للأوركسترا، لأي عازف موسيقى، لأنه انتوا عارفين الأوركسترا بتتقسم إلى مجاميع، وطبعا كل مجموعة بيبقى ليها نوتة خاصة بيها. أنا بتكلم مجاميع يعني المجاميع بتاعت ال الآلات الموسيقية نفسها. ماشي طيب، التدريب اللي بعد كده عن لينو. لو احنا نتذكر الدرس اللي كان الحاجات اللي قلناها في لوسون 6، احنا اتكلمنا عن الاسم، قلنا حاجتين، انه الاسم نون بروبر او نون كومان دوت ايه، انا بوصف الاسم. بعد كده جيت عند النون كومان قسمته تقسيمتين، قلت نون كومان انيمي ونون كومان انانيمي. انا مش هشرحهم تاني، انا شرحتهم في لوسون 6. اوكي طيب، فالاكزرسيس الاولاني عن لي نو، اقروا برضو كويس الكونسيgne بيقول ايه. dans les phrases suivantes décris le nom، يعني في الجمل التالية اكتب لي الاسم. هنا انت مش هتزود حاجة، بس كل اللي هتقوله اذا كان ده نون بروبر ولا نون كومان. هقرا لكم بقى. أول جملة، la fille qui pleure s'appelle Laura، يعني البنت اللي بتعيط اسمها لورا. B le jeune homme mange des fraises en regardant le tennis. le jeune homme اللي هو الشاب mange des fraises بياكل فراولة en regardant le tennis وهو بيتفرج على ماتش تنس، سواء بقى كان في التلفزيون، اكيد هو في التلفزيون عشان بياكل فراولة كده وقاعد يعني مبسوط كده مرحرح، او ممكن في النادي. طيب سي Mira a une alimentation saine. ميرا عندها تغذية سان، يعني يعني هيجينيك، يعني كويسة، يعني بتاخد بالها ما تاكلش سكر كتير، مش عاملة رجيم، بس سان يعني تاكل خضار كتير، حاجات كده. اوكي، يعني نقصد اكل صحي. اوكي طيب دي ces aliments donnent beaucoup d'énergie، يعني المأكولات دي بتدي كتير طاقة، énergie طاقة. En France في فرنسا on a une préférence، يعني عندهم تفضيل، يعني بيفضلوا، عندهم تفضيل pour les produits، للمنتجات ناتشورال الطبيعية، مش الحاجات المطبوخة والحاجات دي، الحاجات الطبيعية. exercice 2 ده برضو عن les noms. نقرا الكونسيgne بيقول ايه. dans les phrases suivantes، في الجمل اللي تحت كده، اللي تحتيها دي، الجمل التالية. décris le nom commun، اوصف لي النون كومان. خلوا بالكم الاكزرسيس اللي فات كان décris le nom، هنا le nom commun. طيب أول جملة Fabienne et ses amis، طبعا احنا هنوصف أمي. فابيان واصحابها prépare un repas، بيجهزوا repas، أي وجبة أكل اسمها repas، يعني سواء كانت فطار غدا عشاء اسمها un repas.
en ce moment يعني في الوقت ده حاليا. B je mange souvent seul devant la télé يعني أنا باكل كتير souvent يعني كتير يعني مش نادرا لا seul وحدي devant la télé وانا قدام التلفزيون يعني وانا بتفرج على التلفزيون. C'est quand je fais un régime لما بعمل ريجيم je me prive du petit déjeuner بحرم نفسي من الفطار. petit déjeuner على بعضها كده يعني فطار. D ma sœur أختي et mon frère وأخويا vont au cinéma رايحين السينما ce soir الليلة دي. ناخد بالنا ان النقط اللي محطوطة دي بين قوسين انتوا مش هتزودوا حاجة، هي الجملة مظبوطة، انتوا بس هتقولوا لي الكلمة دي النون كومان ده اللي قبل النقط دوت ايه نوعه بس، لكن مفيش حاجة هنزودها ولا في الاكزرسيس ده ولا في الاكزرسيس اللي قبليه. ده بقى اخر اكزرسيس عندنا، يعني كده يبقى المجموع بتاع الاكزرسيسات 5. احنا خدنا 2 اكزرسيس عن الارتيكل، خدنا 2 اكزرسيس عن النون، دلوقتي هناخد اكزرسيس واحد عن لا فراز. داكار؟ طيب بصوا بقى، انتوا فاكرين لا فراز احنا اتكلمنا عنها؟ قلنا ازاي عشان يبقى عندي اون فراز الجملة لازم تبتدي بماجيسكول تخلص ببوان ويكون الكلام اللي في النص ده كلام ليه معنى، مش كلام ملوش معنى، كلام متتالي ليه معنى. هنا انا مديالكم كلمات ملزوقة في بعض. بصوا زي اكزرسيس نيميرو ده انا عاملاه لكم ومديالكم الحل، انتوا بقى هتعملوا اللي بعديه. فدي كلمات ملزوقة في بعض مش واخدين بينها اسباس، مش واخدين بينها مسافة. وطبعا احنا هنبص فين الكلمة اللي مكتوبة مثلا بالماجيسكول، هي تصلح تبقى أول كلمة. الكلمة اللي آخرها بوان دي اللي هتصلح تكون آخر كلمة على اليمين. وبعدين اللي في النص ده نحاول ان احنا نكون من الكلمات اللي عندنا دي جملة ليها معنى. يعني بصوا نيميرو كاتبة أنا حروف كده جنب بعض، أما أجي أقراها ادتني ناهد ده اسم بنت، est allée يعني راحت verbe aller à l'école إلى المدرسة en bus راحت المدرسة بالباص بالأتوبيس مش بالعربية ولا بالمترو. أوكي طيب أنا الجمل اللي وراها ملهاش معنى إني أقراها لكم لأنه أنا مش هقدر أقول لكم الحل، فهي مش هقدر أقراها كمان حرف حرف. انتوا كده هتطلعوا من كل جملة كلمات، وما ننساش الماجيسكول في الأول على الشمال اللي جنبها الكلمة اللي آخرها جنبها بوين على طول هتبقى آخر كلمة على اليمين، وهتظبطوا في النص. عندكم 5 جمل، الحلول كلها ابتداء من السلايد اللي جاي، بس يا ريت يا ريت يا ريت نحل الأول قبل ما نغش. أوكي انا طبعا مش شايفاكم ومش قادره اقول لحد برافو حليت كويس، فانتوا يا ريت انكم تبقوا حكام نفسكم وتعملوا كويس يا ريت، وتركزوا كده ادوا لنفسكم شويه وقت. يعني بيتهيألي دول يخلصوا، انا يعني خلصوا مش عايزه اقول لكم ب10 دقايق هتقولي ما انت عارفه كل حاجه، ماشي نديكم مثلا ساعه الا ربع، يلا ربع ساعه لكل اكزرسيس يلا ماشي، بس المهم تحلوا حلو بليز. بس والتلاتة سلايدز اللي بعد كده هما الحلول بتاعتكم. طيب دلوقتي ان شاء الله تكونوا انبسطتوا من الدرس دوت، عشان دوت اللي هيعمل لكم ريفرشمنت، يعني هيذكركم بكل اللي احنا حفظناه وعملناه. واتمنى اني انا
أشوف عدد أكبر وأكبر كل مرة في الليسون عشان ده بيفرحني. وأنا بتأسف لكم إن أنا اتأخرت كل الأيام اللي فاتت دي لأني كنت مشغولة شوية، بس أوعدكم إني بعد كده هنزل فيديو يوم يوم لأ. Merci لحسن استماعكم. Merci d'avoir bien écouté la leçon. J'espère que vous allez bien répondre aux questions et à la prochaine. Merci عشان انتوا استمعتوا كويس للدرس، وأتمنى انكم تحلوا كويس، وإلى اللقاء المرة الجاية. s'il vous plaît من فضلكم يا ريت قبل ما نطلع من الفيديو لو تعملوا لي تشتركوا في القناة عشان كل جديد يجيلكم، وما تنسوش انا حاطه لكم اللينك بتاع الشانل في تحت السلامات على طول في اي فيديو من هنا ورايح. Merci, au revoir, bonne journée. Merci, باي باي ويوم سعيد. Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon.